النبي قال، وهذا في صحيح البخاري: من تعزى بعزاء الجاهلية فأعضوه بهني أبيه ولا تكنوا. النبي قال هذا. أنا لا أصدق ولا 1 في 1,000,000,000 أن النبي يقول هذا. النبي هو أعظم البشر أدبا وأشد الناس حياء، كان أشد حياء من العذراء في خدرها. حديثنا هذا يلفت النظر إلى خطأ تطريد الأسلوب الهين اللين دائما وأبدا، ذلك لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من تعزى بعزاء الجاهلية فأعضوه بهني أبيه. من تعزى بعزاء الجاهلية فأعضوه بهني أبيه ولا تخنوه. الهن هو الكناية، الهن هو الكناية، لأن المقصود به الذكر، عضو الرجل. ومن تعزى أي تفاخر بمفاخر الجاهلية فهذه معصية. فإذا سمعتم رجلا يتعزى ويتفاخر ببعض مفاخر الجاهلية فشددوا عليه في النكير، وأن تقول له عض كذا. كذا أيضا كناية، لكنكم نحن لسنا الآن في صدد إيش؟ تصريح، لأننا في صدد توضيح الهن الذي أراده الرسول عليه السلام في هذا الحديث. فإذا الآمر بالمعروف والناهي عن المنكر إذا كان في موقف يتطلب الشدة، فالشدة هنا هي الحكمة، واللين هنا هو خلاف الحكمة. لماذا؟ لقوله عليه الصلاة والسلام: من تعزى بعزاء الجاهلية فأعضوه بهن أبيه ولا تكنوا. مش كناية، صرحوا بكذا. هذا هو لفظ الحديث وهذا هو فقهه. وقد عرفتم إذن أن المقدمة التي قدمتها نحن بحاجة شديدة أن نتعرف عليها في العصر الحاضر، لأنني أسمع كثيرا وكثيرا جدا من بعض من ينتسب إلى أنه داعية أو من بعض عامة الناس: يا أخي فلان والله شديد. أما أن يكون شديدا مضطردا فهذا بلا شك أمر منكر. أما أن يكون شديدا أحيانا فقد كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قد كان شديدا أحيانا. والنبي صلى الله عليه وسلم أصل الشدة على المخالف. أبي بن كعب اليوم في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه سمع رجلا يتعزى بعزاء الجاهلية فأسمعه كلاما شديدا وقع في أذن المستمع فاحشة. قال له إيه أبي بن كعب؟ قال له: اعضب بهن أبيك. اعضب بهن أبيك. الهن هو عضو الرجل، عضو الرجل. اعضب بهن أبيك. قالوا: يا أبا المنذر ما كنت فحاشا؟ قال: إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من تعزى بعزاء الجاهلية فأعضوه بهن أبيه ولا تكلوا. لا تكلوا يعني ما تستخدمش الكلام، تتكلم الكلام الصريح دغري. من سمعتوه يتعزى بعزاء الجاهلية فأعضوه بهن أبيه. وهذا حديث صحيح
رغم ألوف الجهلة الأغمار الذين أنكروه على صفحات الجرائد. أعدوه بهل أبيه في صلح الحديبية. وفيه أن عروة بن مسعود الثقفي لما جاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام عشان يعمل عقد الصلح أو الهدنة صلح الحديبية، أتى مراقبا ومهددا، طبعا قبل أن يسلم أيما كان كافرا. فجاء، فلما جلس بدأ يهدد الرسول عليه الصلاة والسلام، قال: يا محمد، ما أرى حولك إلا أوباشا أو أوشابا، روايتان، خليقا أن يفروا ويدعوك، يعني ما تتركنش عليهم لأنه مش رجالة. أول ما تقوم الحرب الزبون هتلاقي كل واحد ملص من ناحية. فقال أبو بكر: نحن نفر وندعى، أمصص بظر اللات. طبعا شتمة قوية لآلهتهم. فقال: من هذا؟ فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم وقال: إنه ابن أبي قحافة، يعني أبا بكر رضي الله عنه.